اللي هو يعبر عنه بالطير الخفاش. شايفين احنا نقول احنا خفاش الليل، هذا الطير الصغير. يقول هذول كانوا شنو؟ كانوا حاملين الحصى بحلوهم، وايضا كانوا ماسكين شلون قدرات هاي العدس بارجلهم، هاي الطيور. لكن هاي الطيور شنو؟ ابابيل، اسراب، بعد اسراب كانت تاتي. يقول واذا بالفعل بامر الله سبحانه وتعالى كانت هذه الطيور تضرب بتلك الجيوش. الروايه اللي موجوده في كتاب الامثل بان هذه الطيور ما كانت تخطئ ابدا، ما كان عندها اي خطا. يقول فكادت بذلك الجيش اللي استطاع منهم الفرار ورجع الى اليمن، ايضا من ضمنهم ابرهه يقول رجع الى اليمن، لكن كانت عنده احدى العصابات من هاي الطيور براسه. يقول لما وصل الى اليمن شنو بعد؟ توفى في ذلك المقام وفي ذلك المكان. هاي الايه شو تريد تبين؟ محل الشاهد الى هاي الايه شو تريد تبين؟ فارسل عليهم طيرا ابابيل يرميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. شايف هذا العصفور الصغير شلون انت اليوم تتمكن بانه بامكانك مثلا ضربة واحدة يموت هذا العصفور؟ كذلك الله سبحانه وتعالى